عرفنا surtout كيفاش نتفاداو الاغلاط اللي غلطناهم نحن، عرفنا كيفاش نغطيو على بعضنا، surtout في الاغلاط individuelles اللي صاروا. هذاك اللي صار، قعدنا concentrés، هذاك علاش جا البونتو معناها في الدقيقة 90 في الاخر. غيلان، غيلان، ظهر لي اليوم بديت ال compétition احتياطي، لكن بعد هاي دخلت في ال compétition كما يلزم، rendement كبير برشا قاعد تقدم فيه. bon، الحمد لله، ظهر لي ما عندناش شكون titulaire وشكون remplaçant. اللي صار انه الاولاد الكل قاعدين concentrés، الاولاد الكل ظهر لي لعبوا اليوم، هذا يخلينا نقعدوا مركزين. المدرب ينجم يستحق جوارات الكل، سواء تلعب من الاول ولا ما تلعبش. ظهر لي كلنا ورا رايه الوطن، هذه حاجة وراء البلاد، كلنا لازم نكونوا وراء البلاد نتاعنا باش نكونوا ان شاء الله نروحوا بال coupe ان شاء الله. فكرتنا بغيلان نتاع قبل الاصابة وقبل ما تبعد شوية على الميادين. bon، ظهر لي ما نعرفش، نتصور حاجة عادية، واحد ترجع لل forme نتاعو، الحمد لله، واحد يكمل يخدم على روحه ان شاء الله والجاي خير. نروحوا بها لتونس. قلت ربي ان شاء الله.